بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في كل مكان. فيديو نقدر نشوف فيه مع بعض إن شاء الله. ده عطل الصورة بتتهز في التلفزيون. نشوف مع بعض كده. عندي هنا الصورة بتتهز ازاي. نشوف مع بعض كده. ده تلفزيون باناسونيك ولكن راكب له شاسيه صيني. نشوف مع بعض كده. نقلب القنوات كده. الصورة عندي فيها هزة جامدة جدا من الجناب. شوفوا مع بعض كده الصورة بتتهز ازاي. الصورة بتتهز خالص اهيت. طيب هو ده احتمال 90% يكون عيب مكثفات، فاحنا هنفتح التلفزيون ونشوف مع بعض هنصلح العطل ده ازاي، او يطلع العيب من المكثفات ولا من حاجة تانية. ده كده التلفزيون بعد ما فتحنا نبتدي نخرج الشاسيه الصيني. زي ما قلت لحضراتكم التلفزيون باناسونيك راكب له شاسيه صيني. نشوف مع بعض كده. نبتدي نحرر كام سوكت كده عشان ايه نقدر نشوف المكونات. وفعلا زي ما قلت لحضراتكم فعلا ان هو في عندي مكثفات هنا. نبص كده مع بعض. عندي المكثف هنا اهو بتاع ال110. نبص كده عليه ضارب اهو منتفخ اهو. وعندي مكثف بتاع التنعيم برضو منتفخ. الاتنين دول ابتدي ننضف الشاسيه نديله مسح التراب ونشوف مع بعض. ده كده شكل الشاسيه بعد ما اديته وش نظافه من التراب. عندنا الهزه بتاعت الصوره ممكن ليها كذا سبب. ممكن من اسباب هزه الصوره ممكن البوت دوت ساعات بيعمل هزه، بوت الباور. ممكن لو في مكثفات دايره الفيرتيكال تعمل لي برضو هزه. ممكن مكثف التنعيم بتاع الفيرتيكال برضو يعمل هزه. ممكن مكثف ال 160 فولت ده برضو لو مش كويس برضو بيعمل هزه. وده اللي هنغيره النهارده. لو المكثف دوت اللي هو 160 فولت، والمكثف دوت اللي هو 25 فولت على 200. المكثف دوت هنفكه كده. لو بتاع تنعيم الخط ال 100 هو المكثف 160 فولت لكن هو خط 110. كده بفك المكثف بتاع خط ال 110 اللي هو دوت. المكثف اللي راكب ده حاليا دلوقتي 220 مايكرو 160 فولت. احنا ممكن نركب 160 فولت 100 مايكرو بس ما يجراش حاجه، مفيش مشاكل عادي. في مكثفات التنعيم او الترشيح ما يفرقش معايا الماكرو كتير. لو الماكرو زودته ما يفرقش معايا كتير. لكن المكثفات اللي في دايره الباور غالبا الواحد المفروض او يعني يفضل ان الواحد يركب نفس المايكرو. عندي المكثف هنا حتى باين عليه من تحت ان هو بايظ اهو، كشف من تحت المكثف. عندنا مكثف زي ما قلت لحضراتكم 220 مايكرو 160 فولت. احنا ممكن نركب زي ما قلت لحضراتكم ممكن نركب 160 فولت 100 مايكرو ما يجراش حاجه، مش شغال مفيش اي مشاكل. ابتدي اركب مكثف في نفس القطبيه اللي مرسوم عندي في الشاسيه نفسه، الطرف الناقص عند الظل اللي في الشاسيه. نثبت المكثف بالقصدير. بعد كده نقص في الاطراف الزياده بتاعت المكثف. وهي برضو المكثف التاني بتاعه الخط برضو ال 12 فولت دوت اللي هو مكثف قيمته 25 فولت 2200 مايكرو. 2200 ممكن لو على فكره ده 2200 مايكرو ركبت 1000 يشتغل 3300 يشتغل ما تفرقش كتير. يعني معانا من 1000 لحد 4700 مفيش اي مشاكل. اي رقم من الارقام دي شغال. 1000 2200 3300 4700. ده المكثف اللي هو بتاع خط ال 12 فولت. عندنا منتفخ شويه برضه اهوت هنغيره برضه. نركب مكثف نفس القيمه 25 فولت 200 2200 مايكرو.
الشاشات الصيني على قد ما اعطالها كتير، لكن صيانتها سهلة عن الأجهزة التانية. يعني اعطالها يمكن كتير، لكن سهلة في الصيانة بتاعتها عن الأجهزة التانية، مش معقدة. يعني الدور بتاعتها مش معقدة، سهلة جدا أو بسيطة، وكده غيارة برضو كلها متوفرة. نبتدي برضو نقصف الطرف التاني دوت بتاع المكثفات ديت. ونبتدي نبص كده عندي، لو في عندي في الشاسيه وانا بالمره فاتح الشاسيه، لو في عندي اي دراي ولا اي حاجه بعمله بحيث الجهاز ما يكونش فيه اي حاجه تعليق ولا اي حاجه لما الجهاز يشتغل عند الزبون. اي دراي ولا اي حاجه هنا مفيش عندي اي مشاكل. ابص برضو بالنظر لو في اي مكثف تاني ولا حاجه منتفخ او البلاستيك العازل عليه ده ما كاشف برضو غيره، لكن عندي هنا الحمد لله مفيش اي مشاكل. هنبتدي نركب الشاسيه، نركب السوكيتات تاني زي ما فكيناها، وهنبتدي نجرب التلفزيون ونشوف مع بعض الصوره بعد ما غيرنا المكثفين دول. نبتدي نركب بقى الحاجات مكانها. على فكره الارض بتاع الشاشه ده اللي واصل للسوكت بتاع الشاشه هنا مهم جدا، لان لو شغلت من غير ما الارض يكون واصل هيعمل معايا سبارك. نبتدي نوصل السوكت بتاع اليوك. عندنا في الشاشات الصيني معظمها اللي بتيجي بيكون في عندي في مخرج الطرف الهوريزونتال بيكون في عندي منه عدة بنات، ادي واحد ادي اتنين، عندي في هنا تلاتة اهم، بحيث بيتحكموا عندي في اتساع الصورة او فرد الصورة في الجناب. وصل السوكت بتاع السماعات. كده السوكتات كلها يعتبر وصلت. هنبتدي نعدل التلفزيون ونشغل التلفزيون نشوف الصورة بتاعته مع بعض. وده كده شكل الصورة بعد ما غيرنا المكثفين احنا غيرناهم. عندنا علامة الإشارة بتاعت الرسيفر الثابتة عندي هي هنا اهو، وكلمة ال 200 جه عندي هنا بتاع كلمة الصوت برضه ثابتة مكانها. كان عندي الصورة بيتهز شمال ويمين من الجناب، من عندي من هنا ومن الجنب ده. يعني طبعا احنا استفدنا من الفيديو ده ان احنا المكثفات عندنا بتعمل مشاكل كتير جدا في اي جهاز، سواء تلفزيون او رسيفر او اي حاجة. بس كده كده كنا وصلنا لنهاية الفيديو. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.